يسعد لي مساكم احبائي من قناتي عالم نور الانوار. اليوم احبائي مثل ما شايفين تحت بالعنوان شوي غريب. اليوم احبائي رح اعمل بوشار وبيض، بيض وبوشار. كيف يعني؟ مثل ما بتعرفوا عنا اكترية الاولاد ما بياكلوا عنا بيض، ما بياكلوا حتى بيض مسلوق. فاليوم انا جيتكم بفكره كتير حلوة، فكرة هيك بتمنى انها تنال اعجابكم. بوشار مع بيض. مثلا انا بنتي كتير بتغلبني، ما بتاكل ابدا بيض، حتى لا بيض مسلوق ولا بيض مقلي، لو اخترعت لها 100 اختراع ما بتاكله. فانا قبل بيوم جربت البيض مع البوشار، فعلا اكلته. هلا انتو رح تشوفوا انا كيف رح اعملهم. طريقة كتير حلوة، بتمنى انه انتو تعملوها بقلب بيتكم، خاصة الاولاد يلي ما بياكلوا ابدا بيض. فاعملوا هيدي الطريقة رح تعجبكم، بتمنى انها تنال اعجابكم. بس طبعا قبل ما باشر بعملان الفيديو، اذا كنتي من المتابعين الجدد وعجبك محتوى قناتي ما تنسي ال like والاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس تحت اسفل الشاشة حتى يوصلك مني كل شيء جديد ومفيد بنفس الوقت. ما عليك الا كبس كلمة اشتراك او subscribe حتى يوصلك مني كل شيء حصري. هلا اول شيء هون احبي انا بحاجة لطنجره اكيد. هلا انا هون رح ضيف الزيت، بسم الله، بهيدا الشكل. هلا هون انا رح احطهم على النار. هلا انا رح اكسر البيضة، بسم الله، وضعها بهيدا الشكل. هلا هون حميت الزيت، رح اوضع البوشار، بسم الله. رح ضيف الملح بهيدا الشكل. اول ما تفقع عنا اول وحده انا رح ضيف البيضة. هلا بتشوفوا هالطريقة اللي كتير حلوة. هون بلشت عنا حبة الذرة يعني تفتح شوي، okay مثل ما شايفين بهيدا الشكل. بلشوا يفرقعوا، بدي انطرهم حتى يفرقعوا كلياتهم. وهلا هون احبائي خلصوا. هلا انا هون شو رح اضيف؟ رح اضيف البيضة فوقهم، بسم الله. هلا رح احركهم كلهم بقلب بعض. طبعا انا بعدني مدورة تحت الغاز، يعني النار بعدها شاعله. ليكوا اذا لاحظتوا نحن بنعرف انه البيض فيه فيتامين، يعني شيء، يعني انا هون خلصت احط فيه تحتهم. ليكوا ما شاء الله، يعني حتى ابدا مش مبين ابدا ابدا انه فيهم بيض صدقا. هلا رح نحطه بقلب الجاط. وهلا احبائي رح اضيفهم، بسم الله. شو رأيكم؟ شي بياخد العقل فعلا. بنصحكم انكم تجربوها لانه كتير طيبة. طبعا اذا انتم بتحبوا تحطوا هيك نكهات عليهم كمان مش غلط. وانا هلا صار بدي ودعكم احبائي، ما تنسوني من ال like، واذا عجبكم الفيديو بتمنى انكم تعملوا share. مع خالص تحياتي، الى اللقاء. عالم نور الانوار. وعلى فكرة كتير طيبين، جربوها. إذا أنا وحبيتهم. bye bye. طيبين، جربوها.